ادخلي يا ورد. مالك في ايه؟ انا كنت سايباكي كويسه. ايه ده؟ انت معيطه ولا ايه؟ انا زفت يا ورد، انا زفت، انا هباب. انتي صح، انا مفيش اي حاجه اتغيرت فيا من واحنا عيال في الاعداديه. ايوه، يعني ايه اللي جرى عشان تقولي كده دلوقتي؟ اللي بيجرى على طول، اتعلق بواحد ويديني بالجزمه ويطلع عين ام شويه ويزهق مني ويرمين عشان افضل الوش واخبط لحد ما يجي واحد بعده، يجي بقى يكمل الحكايه ونبدا من الاول وجديد. ايه اللي جد يا عز؟ فهميني. انا بحبك قوي يا ورد، بحبك قوي والله. مش عارفه انا بحبك ازاي. لا انا عارفاكي، انت كده فيكي حاجه مش مظبوطه. شامل عمل حاجه ضايقتك تاني؟ ما عملش ولا عبرني من اصلا، كأن حتى مفيش بينا لا شغل ولا أفراح ولا حفلات. يكونش ماهر جابلك منه كلمة كده ولا كده ضايقتك؟ ما جابليش سيرته خالص، احنا يا دوب فتحنا التليفون شفنا رسايلك اطمنا عليكي. معرفش بقى كان جاي من عنده ولا منين.